السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الفائزين بالقرعة الأمريكية لسنة 2024، وكذلك الإخوة والأخوات الذين هم فائزون بالقرعة الأمريكية لسنة 2025. إذن هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذن هناك تساؤل مهم يطرح من طرف الفائزين بالقرعة الأمريكية لسنة 2024 عن متى انتهاء إجراءات المواعيد والمقابلات التي تتعلق بفائزو الديفي 24، وكذلك هناك تساؤل مهم من طرف الفائزين بالقرعة الأمريكية لسنة 2025 عن متى تبتدئ إجراءات استقبال المواعيد والمقابلات التي تتعلق بفائزو الديفي 25. إذن سوف نجيب فائزو الديفي 24 عن السؤال الأول الذي يظل مهما، وبالطبع توصلت بالعديد من هذه الأسئلة التي تخص فائزو الديفي 24 عبر القناة، وسبق أنني قمت بتنزيل برامج وضحنا فيها يعني موعد انتهاء إجراءات القرعة الأمريكية سنة 2024. ولا بأس، ممكن أن هناك بعض الإخوة ليس لديهم فكرة عن متى تنتهي إجراءات القرعة الأمريكية لسنة 2024 على العموم. إذن بالنسبة لانتهاء إجراءات الديفي 24 قد اقتربت وهي على الأبواب، وقد سبق أنني قمت بتنزيل برنامج مهم عن تاريخ نهاية استقبال المواعيد والمقابلات التي تخص فائزو الديفي 24، وهذا وضحناه عبر القناة. وللتأكيد لمن هم معنيون بإجراءات الديفي 24 وأخص بالذكر الذين هم فائزون وفائزات وينتظرون دورهم للحصول على موعد المقابلة، بالطبع هناك من هم سوف يتمموا مقابلاتهم يعني في الشهر المتبقي. إذن وضحت بأنه التاريخ النهائي لإجراءات الديفي 24 هو شهر 9 المقبل، أي سبتمبر من سنة 2024. وإذا أردنا أن نحسب المدة المتبقية لاستقبال المواعيد والمقابلات فهنا نؤكد أسابيع قليلة، وسوف تنتهي إجراءات القرعة العشوائية الأمريكية لسنة 2024. ونؤكد بأننا قمنا بتنزيل البرنامج نزولا عند طلب تساؤلات فائزون وفائزات لديهم قلق وحيرة فيما يتعلق بالتوصل بالموعد والمقابلة. وكذلك هناك نقطة وصول سوف نسميها نقطة الوصول. هناك نقطة انطلاقة بدأت في شهر أكتوبر والتي تتعلق باستقبال المواعيد والمقابلات التي تخص فائزو الديفي 24، أي في شهر أكتوبر الماضي من سنة 2023. وبالطبع نهاية إجراءات القرعة العشوائية الأمريكية لاستقبال الفائزون والفائزين المعنيين بها تنتهي في شهر سبتمبر المقبل، أي شهر 9 30 منه. إذن وضحنا لكم بالواضح وبصريح العبارة تاريخ انتهاء إجراءات المواعيد والمقابلات التي تتعلق بفائزو الديفي 24، وأتمنى لكل من أتمم إجراءاته بسلام وتحصل على الفيزا مسارا موفقا وإقامة محترمة بالولايات المتحدة الأمريكية. أما الذين لم يتمموا إجراءاتهم إلى الأخير فحظ أوفر في مناسبة قادمة، واعلموا بأنه هذا هو القانون المتعلق بالهجرة عن طريق القرعة العشوائية الأمريكية والساري المفعول. بالطبع بداية إجراءات وهناك نهاية إجراءات، رغم أنه الفائزون يفوزون بالقرعة العشوائية الأمريكية فهذا لا يعني بأنهم جميعا سوف يتحصلوا على الموعد والمقابلة أو أنهم
سوف يتحصلوا على الفيزا أو أنهم ترفض لهم الفيزا. بل هناك كما أكدنا قانون صارم متعلق بالهجرة عن طريق القرعة العشوائية الأمريكية هو الذي يتحكم في مسار القرعة على العموم. وأتمنى أن تكون جميع النقاط التي وضحناها لكم كإجابة عن التساؤل المطروح من طرفكم فيما يتعلق بتاريخ انتهاء مواعيد مقابلات DV 24 واضحا. وفي حالة أنه لديكم أسئلة أخرى فأنا أرحب بكم دوما في القناة لكي أنتقل إلى إجراءات القرعة الأمريكية لسنة 2025. كذلك هناك تساؤل مهم يطرح عن متى سوف تبدأ المواعيد والمقابلات التي تتعلق بفائزو DV 24. وبالطبع هنا نؤكد بأنه وضحت إجابات واضحة في هذا الشأن. قمت بتنزيل حلقة أولى عن النشرة التي صدرت من طرف وزارة الخارجية الأمريكية عبر موقعها الرسمي، نشرة شهرية بالطبع والتي تعنى بفائزو DV 25 أي نشرة أكتوبر، وصدرت فيها الأرقام التي تعنى بالفائزين الذين سوف يتوصلوا بالموعد ما بعد النشرة الشهرية الأولى. وأكدنا بأنه هؤلاء المعنيين بأرقامهم وهنا نؤكد الذين صدرت أرقامهم في النشرة الأولى نشرة أكتوبر سوف تبدأ مقابلاتهم إن شاء الله في شهر أكتوبر المقبل، وستظل المواعيد والمقابلات مسترسلة يعني في الأشهر المقبلة. وبالطبع هناك نشرات أخرى في الطريق متتالية كذلك سوف تصدر فيها أرقام أخرى تتعلق بالفائزين الذين هم فائزون بالDV 25 والذين سوف يلحقوا بالركب السابق المعنيين بنشرة أكتوبر، أي الفائزين الذين هم صدرت أرقامهم في نشرة أكتوبر إن شاء الله سوف يتوصلوا برسائل المواعيد والمقابلات التي تخصهم عما قريب. وإن شاء الله مقابلاتهم سوف تبتدئ يعني في شهر أكتوبر المقبل من سنة 2024. وبالطبع كما وضحنا هناك نشرات مقبلة سوف أقوم بتحليلها وتفصيلها لكم عبر القناة، وأتمنى أن تكونوا في الموعد. إذن بداية استقبال الفائزين والفائزات بالسفارة الأمريكية ستبدأ مقابلتهم إن شاء الله في شهر أكتوبر المقبل من سنة 2024. ونؤكد على الذين صدرت أرقامهم في نشرة أكتوبر وتوصلوا بالموعد والمقابلة. أما الذين لم تصدر أرقامهم في نشرة أكتوبر فما عليهم إلا انتظار النشرات الشهرية المقبلة التي تصدر شهريا. وإن شاء الله أعدكم بأنني سوف أقوم بتنزيل حلقات عن أرقام الفائزين التي سوف تصدر في النشرات المقبلة، وهذا نؤكد عليه شهريا حلقة تلو حلقة. وهذا وعدي لكم لكي تعرفوا المطلوب منكم والأشياء المهمة والإجراءات التي لازم الاشتغال عليها سواء قبل الموعد أو بعد الموعد. وأتمنى بالطبع أن تكونوا في الموعد لمتابعة الحلقات المتتالية عن التفصيل والشرح المهم عن الكاس نمبر الذي يتعلق بكل فائز منكم سواء تنتسب إلى قارة إفريقيا أو أوروبا أو آسيا أو أمريكا الشمالية إلى غير ذلك. المهم النشرات الشهرية دائما توضح لنا مستقبل ومسار الكاس نمبر الذي يخص كل فائز منكم. بالطبع سبق أنني وضحت بأن النشرات الشهرية عندما تصدر فيها أرقام الفائزين هنا ما بعد يعني هذه الأرقام تتبعها استقبال المواعيد أي رسالة الموعد يتوصل بها المعني برقمه في النشرة سواء عن بعد أو عن قرب. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة، ونؤكد بأنني سوف أتابع معكم ملفاتكم ومسار إجراءات DV
25 إن شاء الله عبر القناة، وسوف نوضح جميع الإجراءات التي تتبع ما بعد التوصل برسالة الموعد والمقابلة، سواء وثائق، أخذ موعد مع الطبيب وإلى غير ذلك من الإجراءات التي إن شاء الله سوف أطرحها عبر القناة في وقتها المناسب. وأتمنى لكم جميعا بالتوفيق، وبالله التوفيق للجميع. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة، أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما بلايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة، محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وإذا لديكم أسئلة ممكن طرحها كتعاليق عبر القناة، وسوف تجد الإجابة عبر البرنامج المعروف في القناة، برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة بالقناة. مرحبا بكم جميعا بأسمائكم، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.